السلام عليكم خوتي وخواتاتي. هاد النهار جيتكم فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتقبلوا عليا. هاد النهار ان شاء الله جيت عندكم باش نحدثكم على واحد الموضوع اللي هو كيهم المغتربين اللي هنايا في فرنسا، الناس اللي جايين هنايا في فرنسا وباغيين يديروا وراقهم وباغيين يديروا علاقات جدية مع الفرنسيات. كيفاش الفرنسيات كيشوفوا الطرف الاخر، لي زيترونجي، الناس اللي ماشي هما اصل ديالهم فرنسي. دروك جيت معكم بهذا الفيديو، غادي المراه ديالي غادي تتكلم معكم وتحكي لكم كيفاش المراه كتبغي الراجل اترونجي، كيفاش كتبغي دير علاقه مع واحد اترونجي، كيفاش المواصفات شنو هما المواصفات اللي خصو يكون في هاد السيد اللي غادي تكون معاه، ماشي هو من البلد ديالها. كيفاش غادي دير فيه لا كونفيونس، كيفاش غادي تتعلق به، كيفاش غادي تعيش معاه، شنو هما الحوايج اللي يكونوا في هاد السيد باش انها هي تيق وتزيد معاك لقدام. Donc, là, je vous laisse Sandrine, ma femme, elle veut expliquer comment. Vas-y, Sandrine. Voilà, donc c'est Sandrine. Je pense que toutes les personnes étrangères qui veulent vivre en France, qui veulent avoir cette chance de vivre en France, peuvent. Bien sûr, vivre en France ne veut pas dire profiter de la situation. Vivre en France veut dire on vient en France, on travaille, on est sérieux, on vit dans les règles normales. Et pas pour profiter. Et on ne profite pas de la situation, surtout. Bon, après, c'est sûr que d'abord, ne pas avoir de papier, c'est pas évident pour trouver du travail, mais ça doit pas empêcher de rester correct, de rester correct du sérieux et de vouloir tenter sa chance. Voilà. Donc كما سمعتوا خوتي، قالت لكم الانسان هنايا اللي بغى يتعلق مع واحد السيده، ماشي باش يبروفيتي ولا على حساب الوراق ولا على حساب سيدي سيريو. بليس كنت راك سيريو، بليس كنت راك واثق في راسك وما فيكش الخداع وما فيكش حراميات، ما فيكش جاي باغي تتعلق بها غير على حساب الوراق، راه هي كتزيد معاك لقدام. كتشوف فيك، كتزيد تشوف فيك انك انت راك انسان ثقه، ماشي باغي غير تبروفيتي ولا باغي غير الوراق ولا قالت لك ميم ما عندكش الوراق، ما تقدرش تخدم، ما تقدرش دير شي حاجه، ولكن خصها تشوف فيك كإنسان ثقة. هذا هو الأهم في هذا الشيء. ما عندكش وراق ماشي مشكل، ما تقدرش تخدم ماشي مشكل، هي تقدر تلقى لك الحل اللي غادي تعطيه لها نتايا، وهو خص تكون نتايا إنسان ثقة، تكون نتايا واحد الإنسان اللي كتشم فيك ريحة الثقة، أنك ما غاديش تخدعها. Et on dit quoi encore, Sandrine, pour les gens qui viennent ici, ils commencent à faire n'importe quoi, ils vendent du shit, les Arabes qui... Ça veut dire, c'est quoi la différence? Là, je veux que tu m'expliques et tu expliques les personnes qui regardent à nous maintenant, tu expliques comment tu vois les étrangers et les Français. C'est quoi la différence entre eux? Entre les étrangers et les Français. Voilà. Les Français, il y a des Français qui sont comme les étrangers, parce qu'il y a des Français qui profitent de la situation aussi, faut pas rêver. Donc il y a des Français qui attendent que tout leur tombe du ciel, alors que c'est pas vraiment le cas. Il y a des étrangers qui aimeraient travailler, qui peuvent pas travailler, donc parce qu'ils n'ont pas les papiers, qu'on leur laisse pas la chance de pouvoir travailler. Donc c'est vrai que c'est pas normal, parce que je pense qu'il faut
faut bien voir qu'il y a des étrangers qui veulent, il y a des étrangers qui peuvent pas, il y a des étrangers qui viennent juste pour profiter, c'est-à-dire que ils sont là, ils touchent le RSA, ils travaillent pas, ils attendent tranquille que ça vienne tous les mois, que tout tombe facilement. Donc il y a des gens aussi des étrangers qui vivent très bien malhonnêtement, c'est-à-dire qui vendent du shit, qui vendent de la drogue, qui vendent de je ne sais quoi. Donc ces gens-là, pour moi, on les suit pas assez, ils ont tous les droits, tout va bien, alors qu'il y a certaines personnes qui voudraient travailler et qui sont embêtés parce qu'ils sont contrôlés, ils sont pas aidés, voilà. Donc moi je trouve que quand on est en France et qu'on est étranger, quand on est en France, eh ben il faut quand on a la chance de pouvoir travailler, qu'on a les papiers, eh ben il faut rester correct et faut saisir la chance qu'on a. Voilà. Voilà. Et pour les autres qui n'ont rien, eh ben il faut continuer à se battre pour avoir le droit de travailler et pour avoir le droit d'être français. C'est pas facile, ça c'est sûr, mais je pense qu'avec avec le courage et avec un peu de bonne volonté, on peut y arriver. D'accord. Alors là, قلت لكم يعني بالله ما الناس يعني لي فرونسي سي كوم لي بحال يعني ما كاينش واحد لا ديفيرونس يعني كاين دي فرونسي اللي حتى هما دي بروفيتور يعني حتى هما يبروفيتيو حتى هما يعني يديروا نامبورت كوا يعني شي حاجه اللي ما يدخلهاش العقل فهمت يعني حتى هما فيهم ديك يعني كيما نقولوا ديك القباحه وديك كيما نقولوا ديك لا ميشونستي كيما شنو نقول لا ميشونستي يعني بنادم داير واعر قبيح فهمتني. قالت لك يعني كاين ناس اللي هنايا في فرنسا يعني كيتسناو غير ديك لي غيسا هادو لي زيترونجي اللي كيتسناو غير ديك لي غيسا هي واحد الدعم ولا واحد المساعدة كتعطيها الدولة لولاد فرنسا يعني اللي هنايا زايد فرنسا ولا اللي عنده هنايا واحد المدة يعني واحد اترونجي ما زايدش هنايا عنده واحد المدة كتفوق 5 سنين بالنسبة لي زالجيريان عندهم من العام الاول كيكتشيو هاد لي غيسا هاد المساعدة اللي هي كتوصل حتى ل 500 اورو وخلاص يعني الناس اللي زايدين هنايا هادوك كيوصل لاج ديال 25 كيبقى يتوشي هاد لي غيسا هاد المساعده ديال 500 الاورو كيدفع لاكاف يعني كوم كوا بلا ما هو راه ما خدامش يعني راه في واحد الحاله اللي هي ديال واحد لا سيتياسيون ديال الشوماج يعني ما كيخدمش يعني ما عندوش خدمه كيطلب هاد المساعده ديال لي غيسا اي لوتر كوتي يعني من الجانب الاخر كيمشي وشنو كيدير يعني هادو اللي هنا كنهضر لكم عليهم هنا ولاد فرنسا وشنو كيديروا كيمشيو يبيعوا يعني كيبيعوا الحشيش. علاش كتشوفوا نتايا داخل لك بواحد الحديده اغاز 3 ولا شي مرسيدس كلاس شي باكوا يعني واحد 50,000 اورو يعني بواحد 50 مليون ولا 60 مليون داخل بها يعني مرسيدس اخر ما كاين يعني كتلقاه يخدم عام كيجيب 50 مليون 60 مليون كي السلام عليكم ما كيضرب لهاش حساب اون بليس يعني كيزيد يتوشي لي غيسا يعني هذيك المساعده اللي كتعطيها له الدوله ديال 500 اورو كتبقى تجمع له كل شهر 500 الور كي كيجي للبلاد مفطح كتقول نتايا هاد السيد كيفاش هذا يعني جايب في عمره 25 عام ولا 26 عام ضارب لك مرسيدس ديال 90 مليون ولا 100 مليون زيد عليها لي غيسا يعني هنايا خصكم تعرفوا اخوتي اللي كيجي يخدم بعرقو وكيتعافر ويدابز مع الزمان راه كيوصل راه ماشي الحشيش ولا هذاك اللي كتشوفو كيدخل لك بواحد الحديده ديال 60 70 مليون ابار هذوك راهم لي زونسيان وما جاوش ما دخلوش بحديده ب 60 70 مليون. كنهضر على هاد لي جون اليوم كتشوفوا داخل لك بحديده هذاك سيغ
حشيش داخل لك بحشيش، داخل يبيع الحشيش كيضرب الفلوس ديال بصح. باسكو هنايا الحشيش هنا في اوروبا غاليه، هنا كتوصل 100 درهم حتى ل 150 درهم للغرام، غرام واحد 100 درهم حتى ل 150 درهم. الوغ كيفاش بغيتو نتايا هذا ما يديرش الحشيش؟ يعني كيجيب واحد البلاكيطه كتسوى 500 اورو ولا 400، يعني واحد 4000 درهم ولا 5000 درهم، كيربح فيها النص. يعني كيربح يبيعها بمليون، شراها ب500 كيبيعها بمليون. كيفاش نتايا 500 بلاكيطه ديال 500 غرام كيبيعها في نهار؟ يعني عنده 500 اورو في نهار. سي بور سا يدير الفلوس ويدير الوطاوي. يعني هنايا اللي بغى يجي يخدم ويدير كيما نقولوا مستقبل ديالو نقي ويدمر عليه ويضرب عليه تماره وياكل شديك حلال ويفيق عليه مع الصباح ويهز عليه البرد، راه حتى هو غادي يوصل. وكاين شلا حوايج يديرهم، يقدر يوصل، يقدر يفتح شركه، يقدر يدير شلا حوايج يقدر يديرهم. مي بهاد الطريقه ديال الحشيش ولا ديال السرقه ولا ديال يعني شي حاجه اللي هي نامبورت كوا، هادشي سا مارش با. حتى هما هاد الفرنسيات يعني يعني كيبغيو واحد الانسان اللي هو نقي في عقله، كيشوفوا فيه انه انسان محترم، انسان يعني نيفو، يعني واحد الانسان اللي هو اللي ما غاديش يعني تشك فيه ولا يعني. وبغض النظر يعني كاين يعني فرنسيات اللي في واحد لاج ديال من 20 طون حتى ل 25 ولا 26، يعني كيكونوا حتى هما دي بروفيتور، حتى هما كيكونوا واحد الناس مصلاحيين. يعني لهذا واحد حراق ما عنده لا ورقه لا 16 كنصحو انه يتزوج بواحد الانسانه اللي هي كبيره عليه في السن. علاش؟ كتلقاها شاربه عقلها، كتلقاها يعني ماشي شي وحده اللي عاد باغيه طيش ولا عاد باغيه تعيش ولا عاد باغيه، يعني فوتات حياتها وصلات. يعني بليس كتشوفك نتايا انسان نقي، بليس وهي كتزيد دعمك. هي راه ما كديرش، ما كتفكرش انها على حساب الورق، على حساب الورق يعني كتبقى تجبد لك راه غادي ندير لك الوراق ولا غادي ندير لك هذه، جامي تسمعها من عندها. ولكن الا تزوجت بعربيه، اخي يا اخي يا اخي اسمعني مزيان، العربيه راه غادي تخرج لك على حياتك، غادي تدمرك، غادي يا اما تحماق يا اما تدخل الحبس يا اما ما تزيدش لقدام. حتى المورال ديالك ما عايش مزيان ولا حياه. يعني مع عربيه ما كانش الحياه، ما غاديش تعيش حياتك كما نقولوا. لهذا وصلنا لنهايه هذه الحلقه، ان شاء الله تكونوا سمعتوا واستفدتوا. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نتكلموا على بزاف ديال الحوايج، وان شاء الله كل نهار غادي نبقى نحط لكم فيديو. ومن بعد من كنمشي ندير المارشي، غادي عندي ناس تا هما كنعرفوهم نديرو معاهم دي فيديو، نديرو معاهم دي استجوابات، ندير معاهم واحد الاخر، ونعطيكم واحد النظره على العقليات ديال الكور كي دايره. هذا هو المهم، يعني كيفاش انك انت تندمج مع الكور. شكرا، وما تنسوش جيم et abonner. Assalamu alaikum. Dis quelque chose à la fin du vidéo. Bah voilà, merci beaucoup. Et n'oubliez pas. Merci beaucoup et continuez à... Et n'oubliez pas le pouce. Le pouce. Voilà. Merci, au revoir. Au revoir. Salam alaikum.